فاش كيجي ديما الصيف، فصل الصيف، فصل الخروج والدوران، وفصل اللي الانسان كيمشي فيه للبحورات، يمشي للطبيعة. كل واحد وعلى حساب الامكانيات ديالو، كل واحد وعلى حساب شنو كيعجبو اكثر. ايوا وكنتفكر الصغر فاش كنت صغيرة، حنا كنا الصغر ديالنا كنا كندوزو العطلة في الدار، ما كنمشيو حتى شي بلاصه. par contre كانوا كيجيو عندنا حنا الناس مثلا من المدن. مثلا كان عندنا واحد عمي كيجي من مراكش وولادو bon لكازا، ce qui fait حنا كنبقاو في الدار، يعني كنبقاو vraiment في الدار. هذيك ال période ديال العطلة الطويلة الكبيرة فيها 3 شهور، وكتحس براسك بحال جالس في الدار à vie، ما غتساليش هذيك الايام. à chaque fois كنبقاو نمشيو عند ماما، حنا ما كنسافروش، حنا ما كنمشيوش للبحر. كانت الا صادفت كنقدروا نمشيو للبحر مرة واحده، كتكون هذيك مرة واحدة vraiment، فهمتي؟ قبل منها نهار ديال التوجاد، من وراها نهار ولا يومين ديال واحد العيا وواحد la fatigue وهذا. donc كتكون هذيك هي، فهمتي؟ هذيك هي الخرجه اللي كانت كتكون. فدائما مرت الايام ومرت السنين وهذا، دائما كيجي الصيف نتفكر هذيك ال période ديال الصغر. علاش كنتفكرها؟ ياك كبرنا ولينا كنسافروا، ياك؟ وبقات هذيك ال période mémorisée، ولو انها طويلة وممله، وحنا في ال génération ديالنا الصغر ما كانش فيها التليفون وما كانش فيها beaucoup de choses. mais الا رجع بيا الوقت لهذاك الوقت، ياك، كنت غنختار هذيك الايام. علاش؟ ياك بالبساطة ديالها، بداك الشيء اللي vraiment اللي كديرو اليوم كديرو غدا وهادي. ولكن دابا في هذا الكبر كنقول انني انا effectivement داك الوقت كنت مرتاحة اكثر. علاش؟ كانت الامور بسيطة بزاف، كان دايرين بك vraiment الناس اللي انت vraiment كتبغيهم، واللي الشوفه فيهم vraiment كتهون عليك الايام والحياة وهذا الشيء. دابا بالنسبة للناس اللي عايشين le chaos وباقيين هما صغار، ما يبانش ليهم هاد الفكره. امتى غتبان ليهم؟ وهما كبار، فاش يشوفوا، فاش كتكون دايرة بيهم، تغداو، نعسو، كل واحد شد سداري، كلشي يقول لك صافي سير تنعس، سير هادي، وانت ما باغيش تنعس مثلا وهادي. ولا وتفيقوا في هذاك الجو كاملين مع 5 باش تشربوا اتاي ensemble، وكل واحد شنو كي، فهمتي؟ واحد كيمشي يجيب النعناع، واحد كيمشي يجيب المسمن والحرشه، كل واحد وشنو، واحد الشفنج الى غير ذلك. هاد le détail هكا بالبساطة ديالو كنفتقدوه دابا، ولو الامكانيات ممكن تكون كثر، ولو كل شيء يكون كثر. ممكن الناس اللي كانوا معاك هذاك الوقت يكونوا ما كاينينش معاك دابا، خوتك مثلا ما كاينينش معاك اللي كنتو تبقاو تضحكوا ولا كنتو تبقاو تناقروا مع بعضياتكم، ولا كنتو، فهمتي، كل واحد لا انت خديتي اكثر مني، لا انت خديتي هادي، لا انت هكا. ويقدروا يكونوا حتى والديكم اللي كانوا معاكم في ديك ال période، كانت غير الجلسة معاهم والشوفه فيهم vraiment يعني شي حاجة لا تقدر بثمن. فممكن دابا حاليا يكون هاد الاجواء هذه بزاف فينا يقدر يكون ما كيعيشهاش بالبعد عليهم او بالوفاة ديالهم او بخوتك، كل واحد مشى في حاله الى غير ذلك، مشى في طريقه plutôt، او تقطعات الصله. ممكن يعني كيكونوا بزاف الظروف اللي ملي كنكونوا في اللحظة وكنكونوا مع بعضياتنا فيها، احيانا بالبساطة ديالها ما كتخليناش نستمتعوا بها ونستلذوا بها اكثر وكنعرفوا القيمة ديالها. كيف ما بزاف الحوايج، دائما حنا القيمة الشيء وقيمه الوقت مع بعض الناس وهذا، بعض المرات ما كنعرفوش القيمة ديالهم، ما كنعطيوهاش ديك القيمه، كنحسوا بالملل وبالروتين، on veut le changement، on veut faire d'autres choses، و ailleurs غادي يكون. غادي يكون زعما شي حاجة ما احسن. Il se peut على انك انت كتعيش الاحسن في هذيك اللحظه، في هذيك le moment. خصك غير فقط تستمتع بها وتقدرها، ت apprécier ها le maximum، وتحمد وتشكر الله عليها. الحمد والشكر لله عليها باش تبقى دايما ليك، باش تبقى يعني باش ربي يطرح لك فيها البركة وتعيشها اطول مده ممكنة بالبساطة ديالها. كتكون nostalgie. انا pour moi دائما في هاد الصيف، même si خرجنا، même si من بعد سافرنا، même si من بعد درنا شحال من حاجه، mais ديك اللمة البسيطة ديال الاسرة اللي كنا فيها dans le temps كنفتقدها بزاف، لانه مثلا كيكونوا خوتك كل واحد في بلاد، او واحد في والديك ما بقاش عايش معاك او توفى. Et c'est le cas ديالي، فاش توفات ماما كان alors ما ندخلوش كلشي شخصي، ولكن فاش توفات ماما ما بقاش طعم عيد الكبير، وما بقاش طعم العطلة الكبيره، وما بقاش طعم رمضان، وما بقاش طعم الغدا ديال نهار الحد، وما بقاش طعم الكسكسو، ما بقاش وما بقاش وما بقاش وما بقاش beaucoup de choses. ولا رجع الوقت ورجعت هي، ما عمرني ما نقول ليها راه علاش ما كنسافروش، وانا بغيت نخرج، وانا بغيت نشوف، وانا بغيت ندير، وانا بغيت نفعل. بقدر ما نقول ليها non، انا بغيت نبقى معاك وبغيت نبقى في اطول مده ممكنة في الكنف الاسري، وفي هاد le détail ديال في العشية فاش يبرد الحال هكا تمشيو تجيبو زريعه ولا تخرجوا تضربوا دويره في القيصريه وتكونوا جايين ensemble. حتى هادو mes amis، حتى هادشي راه، حتى هادي راه عطله. علاش هي العطله؟ شكون اللي دخل لينا هاد المفاهيم الخاطئة على العطله، على انه حتى تسافر وتخسر الفلوس و je sais pas شنو تشري وشنو دير عاد كتسمى عطله؟ شوفوا حتى الناس اللي دابا جالسين مع عائلاتهم وامواتهم وبواتهم حيين وخوتهم باقيين صغار وهذا، تقدروا تخلقوا اجواء من البساطه، تخلقوا اجواء بسيطه. مثلا ما تنقولش على انه تحسين من الحياة وانك تسافر وتخرج وهذا شي حاجة رائعه، ولكن اللي بغيت نقول لك ما تبقاش دائما تشوف هذه الحياة وتنسى الحياة اللي عندك. Il se peut انك تكون كتعيش الحياة اللي عندك بالبساطة ديالها وتخلق منها حياة اللي تكون انت فرحان. شنو الهدف هو اصلا؟ الهدف كتقول اني غنسافر باش نفرح اكثر، باش نسعد اكثر، باش نشوف اكثر، يعني toujours tu cherches على انك تكون فرحان اكثر. C'est ça ملي كتهضر على تخرج وتسافر وتشوف وتستكشف وهذا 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 وتعرف وهذا الشيء كله، هادشي شي حاجة زوينة في الحياه، mais ما نساوش ce qu'on a دابا حاليا، le moment، اللحظة اللي كتعيش. ت concentra على اللحظه. Les filles، les garçons اللي كتشدوا العطله، ت concentra و على انكم profiter و مزيان من la famille ديالكم، ت profiter و مزيان من داك le repos اللي عندكم. Il se peut تكتشفوا واحد الهوايات كثيرة اللي تكتشفها، لان امتى كتقدر تكتشف هواياتك وامتى كتقدر تكتشف الاشياء اللي انت que tu aimes vraiment؟ ملي كيكون عندك وقت فراغ، اللي ماشي فراغ بالناحيه السلبيه، وقت اللي انت vraiment ما عندكش grand chose à faire، دماغك كيكون صافي، c'est bon، بحال عندك واحد le vide في دماغك. Et c'est là فين كتكون عندك la créativité، c'est là que tu peux créer، تقدر وتفكر وت réfléchir و beaucoup de choses. تكون عندك هاد الوقت اللي في الكبار واللي في هاد الشيء ديال ال voyage و avec les engagements، avec la vie و avec les هادشي كامل، ما غيبقاش عندك هاد le moment اللي انت vraiment عندك فيه وقت فراغ. Donc هاد الوقت اللي عندكم فارغ شوية نعمروه، نكتشف شنو كنبغي، واش كنبغي نقرا، واش كنبغي نرسم، واش كنبغي je ne sais pas نكتب. كل واحد واشنو كيبغي. Donc اكيد غتلقى شنو كتبغي. خالقنا الله كاملين عندنا شي حاجة معينة كن كن. كنميتريزيوها، ماشي كنميتريزيوها، كنكتشفوها امتى؟ في الوقت اللي vraiment كنكونوا جالسين وكتحس بهذاك الملل وبداك الفراغ. عرفتي هذاك الملل والفراغ راه نعمه، ولكن à condition ما غاديش تستعملو في شي حوايج اللي بسالو. هذا الوقت حنا كانت عندنا نعمه في les réseaux sociaux، في الوقت ديالنا ما كانوش متاحين، ما ولاو متاحين حتى كبرنا، توصلنا à un certain âge. mais même si ما تركزش دابا على les هذا سافر وهذا في l'étranger وهذا في l'Espagne وهذا في هذا وهذا مشى je sais pas، هذا مشى للشمال وهذا مشى للجنوب وهذا. ما تركزش. هاد les réseaux sociaux هما اللي خرجوا على الدماغ باش يخليوه tranquille ويخليو الدراري والبنات و les familles يستمتعوا مع بعضهم في هاد العطلة اللي ما تتكررش بزاف، اللي il se peut على انها هي عندك دابا هاد العام وتقدر ما تكونش عندك l'année prochaine. نسى عليا les réseaux sociaux، المقارنات وهذا، c'est des photos، c'est des boulots، c'est du business ديالهم، واحد الخدمة ديالو. donc ما غاديش يلوح لك تصويره وهو تيبكي ولا هو مريض ولا هي فيها الوجع ولا هي فيها حياتها عذاب ولا هو مريض ضاربو البرد ولا هو je ne sais pas quoi. يلوح لك فوتو مستيليا مستيكيا خدمتو هذيك. mais انت تا انت راه استمتع بالوقت ديالك، خرج مع صحابك، ولاد دربكم اللي كتشوفهم دابا، un certain moment راه ما غتبقاش تشوفهم، واحد النهار ما تلاقاش بهم، كل واحد غيمشي في طريقه. donc استمتع. الانسان ملي كيكون دوز واحد l'expérience تنبغي نوصلها ليك باش ما تقولش لا انا راه شوف الناس كيفاش عايشين وانا كيفاش عايش. non، il se peut انك انت تكون عايش حسن منهم، ولكن la différence انك خاصك تقدر وترضى. شي الرضا هو هذاك الساروت باش تقدر انك تعيش في هذه الحياه. ترضى بداك الشيء اللي قسم لك الله. واش كيفاش غادي ترضى؟ غادي يتحلوا لك بيبان وحدين اخرين، وفاش غتحمد الله وتشكرو غيزيدك من فضله. ولكن رضا بداك الشيء اللي عندك وطلب الله على انه يبقى في حياتك، انه الله يخلي لك خوتك، يخلي لك الناس القرابين ليك، يخلي لك الا كانوا جيرانكم ناس طيبين، يخلي لك الرفقة الحسنة ديال الاصدقاء ديالك، يخلي لك beaucoup de monde. et moi quand je te parle maintenant، parce que الهواية اللي كانت عندي dans le temps، ce que tellement كنت كنبقى بوحدي ولا هكا مثلا في l'après-midi ما نبغيش نعاس ولا شي حاجه، كنبقى نهضر. كان j'aime bien exprimer، j'aime bien نهضر على les idées ديالي، على comment je vois les choses، comment كانت c'était هذه الهواية المفضلة عندي. et pourquoi pas في الكبر، puisque كاينه المتاحة الفرصه، pourquoi pas انك غادي تفكر هذيك الهواية وغادي تبغي تبارطاجيها avec des gens يقدروا يكونوا ما كيشوفونيش ولكن كيسمعوني. Je veux bien الا غيسمعني غير واحد الولد ولا واحد البنية اللي جالسة في الدار مثلا، il se sent على ان هاد العطلة ناري ما بغاتش تسالي وهادي وهادي. non ma chérie، prends soin de toi et de ta famille و essaye de profiter من هاد l'instant présent و essaye على انه تستمتعي باللحظة الحاليه، اللي الحاجة الوحيدة اللي كاينه بين يدينا. عرفتوا شنو هي؟ هي هاد le moment، هاد اللحظة الحاليه. le passé c'est bon، c'est du passé. حاول ت retirer منه les leçons، تستافد منه. le futur غتبقى تفكر فيه، لا علاش انا غنسافر وامتى انا غنخرج نسافر، هادشي بايد الله. mais ce que tu as maintenant هي هاد النفس اللي كتنفس انت دابا، هاد اللحظة الحاليه. donc essayez ان هاد اللحظة الحالية تعيشوها pleinement وتعيشوها بفخر وتعيشوها بتقدير. et c'est ça mon message pour aujourd'hui بالنسبة les familles marocaines اللي في بلادنا، اللي ما عندهمش les moyens، اللي والديهم على قد الحال، ولكن كاينين، parce que كاينين d'autres اللي ما عندهمش هاد الوالدين وبا ما عرفوا شنو غادي يعطيو من في الحياة باش غير يرجعوهم. donc استمتعوا بداكشي اللي عندكم، حمدوا الله وشكروه، وطلبوا الله على انه يكون عندكم ان شاء الله مستقبل زاهر. وطلبوا الله على انه دائما الزيادة من عند الله والفضل من عند الله. Et c'est ça le message d'aujourd'hui. J'ai rien préparé. بقدر ما انني بغيت ندوي معكم من قلبي. ما تكعاوش، ما تقلقوش من والديكم، ما تقلقوش من عائلاتكم، parce que هادشي اللي قادرين يديروا actuellement، هذا هو اللي قادرين. واش vous pensez على انه les parents ولا الناس اللي نتوما عايشين معاهم ما يبغيوكمش تعيشوا بخير وما يبغيوش يبرعوكم وكل شيء؟ فهاد الشيء le matériel اللي ولا عندنا un très grand problème، وهاد les réseaux sociaux تا هما زادوا بينوا هاد الشيء. mais يدبروا راسهم، يبينوا ولا ما يبينوش، انت خاص يكون عندك ال caractère ديالك تقويه، الارادة ديالك تقويها، الدماغ ديالك والعقل ديالك تكون واعي. يطلع الوعي، طلع الوعي، même si تكون باقي صغير. عرف على ان الحياة ربي مازال قدامك الوقت ومازال قدامك l'avenir ومازال قدامك beaucoup de choses. بالنسبة les parents، نتوما عندكم un petit message: essayez تحضنوا وليداتكم، essayez تفرحوهم le juste minimum، essayez تكونوا حداهم، essayez تكرييو des souvenirs même si من القليل، essayez على انه العطلة ديال ولدكم وبنتكم même si بالبساطة ديالها تكون شي حاجة زوينة واللي غتبقى عنده mémorable في دماغه. Et c'est ça. Et تهلاو في راسكم و à la prochaine ان شاء الله. الله يحفظ بلادي المغرب، نصرها على من يعاديها، تبقى الفوق الفوق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.